ارتحت يا سي الشباب. ها؟ انت اختها، انت اختها. خويا ما ريتش راضية، راضية وين؟ تيتا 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 البحر سرق حويتا وقلاها في زويتا شمتة في جلال البريكة. قوم حرك دليعتك وجيب البطيخنا شوية لوح عنزاس على راسي. الو الو 480 و 530 حمل همامي معاك، راضية وينك؟ شنو؟ هيا هيا نتوكلوا على ربي تو يخلطوا عمان. عنزاس نتاع. استناوني استناوني. يوه من لصقة هذا، بربي طلعوا يا رفيق. خونة حبيتوا تهربوا وتخليوني؟ لا يا بني صلي على النبي، مشينا نجربوا فيه وراجعين باش نهزوك كان انت. هي لا جبتها وجيت، ديما تحايل الغنوشي. صح عليك ولا صح عليك. ريت ما كان حطيتوني رئيس من الاول رانا ما وصلناش للحالة هذه جملة. اليوم عملنا جمعه ضايعين في البحر، لا ماكله لا شراب. كان فما واحد يستحق الرئاسة في العالم هذا راهو شيخنا الغنوشي، ونولي لكم انا سخر بوشليكه الماتري واحكي له يا شيخنا اش عملت انت في الثورة، خلي يقوم يبكي. الحكاية حسب ما نتذكر بدات في رديف عام 2008، قالوا لعمال الحوض المنجمي في قفصة انتفضوا وسقطوا فيها شهداء. أمانة وقتها في لندرة. وفي 17 ديسمبر 2010 شاب بطال اسمه محمد البوعزيزي حرق روحه من شدة الفقر، وأنا وقتها مازلت في لندرة. وفي أول جانفي بدأت الثورة تمس الولايات الكل، والشعب والله يقاوم في الحاكم. وصلت الثورة لصفاقس وقروان وسوسة والقصرين وتطاوين ومحي الدين وعز الدين وبرقازمنين، وطاحوا برشا شهداء. وأنا نسيبي طلع وقتها وين؟ ما تقوليش في لندرة يا شيخنا. صحيت يا باهي، حتى لنهار 14 جانفي 2011 العباد هبطت قدام الداخلية تعيط dégage وملقية صدوراتها للكرتوشة. في وقتها حتى عمك جبالي وعمك ديلو مازالوا تحت القاعة. حسيلو ما نطولش عليك، هرب من علي وخرجت العباد تعس على ديارها مع بعضهم، الناس الكل يد واحدة. وأنا وقتها زاد مازلت في لندرة. ونهار 30 جانفي قلت قيد باش نهبط نشارك في الثورة، والتوانسة استقبلوني بالهلالو. مشى في مخي أوباما هبط معايا فرد طيارة، ما صدقتش. وفهمت نهارتها اللي الشعب التونسي باهي جدا دايغ، هذاك علاش وصلت فيسع فيسع للكرسي. ريت ما والرجال اش عملت في الثورة؟ وينك انت وقتها؟ شوفي يا راضية، الدار اللي صنعتها لك بصفة عامة محلاها. ها راضي، شوفي الفرش محلاه بالنوار، شوفي النوارة مكبرها كبيرة قد قلبي. ها راضي، شوفي لوح، شوفي لوح يجرى شرحانة. راضي وينك يا راضي؟ اش بك خليتيني؟ ها راضي علاه تتذكري كي كنت نعدى ليك نام وحمد امين المغراوي برضا صاحبه باللواج ونزك البير في دار، تتذكري ها راضية؟ علاه راضي، علاه اش عملت ليك يا راضي؟ ها راضية وينك؟ رجعوا لي مرتي. ها راضية شنو هي الضرر اللي صاير فيك تو؟ يا راضي وشنو عامله وحدك؟ راني هبلت، راني ما عادش نجم نزيد نعيش، راني ما عادش نجم نزيد نعيش من غيرك يا راضي. راكي النور، راكي mon amour، تشوفي الدنيا كي ولات علي الدور. ربي راضي رجعوها لي يا ربي، رجعوني راضي يا ربي، رجعوها لي يا ربي، يا رب عني. حمى يا حمى، وينك يا حمى؟ تو هذه عندها شهر هك. مازال في مخها باش تلقى راجلها. استنى نروحوا من الجزيرة بالله زمالة ما نشكي بيك. انت باش تشكي بيا؟ نحب نسال سيادتكم سؤال بالله، اين كنتم قبل 14 جانفي؟ تشبيكم يا جماعة؟ صلوا على النبي. السيد هذا ارتكب جريمة في حقنا. Qu'est-ce qu'il fait؟ اخر حك تهريسه كملها وحده. ماني قلت لك مانيش انا، نجيب كل ربع ساعة يعمل كسكروت، يحكي معاه هو. مش مشكلة، pas de problème، باش ناكلوا الخبز ساك توا. بالله العظيم نجموا نعملوا حتى كسكروت بالظلف. يا راك قاعد عليه الظلف. عاود عاود شكولات. قلت والله فكرة باهية الظلف. Bateau bateau، فما bateau يا جماعة، فما bateau. من الاول تلمينا نحتفلوا ب 14 جانفي، جاو قدام الداخلية وقالوا لنا dégagez، قطعنا للعوينه كبنا كلنا في l'avion، كيف التاسيسي ما تفهمنا على destination، طاحت الطيارة هنا لقينا رواحنا مطايشين، وقانون الغابة وكيفاش ولينا عايشين، لا ماكله لا شراب مشينا فيها كل حوته، ما حصلوش علينا بازيز خلونا موتى، عرينا وجوعنا جوعنا بلادنا بعنا بعنا، من القمة طحنا الكرسي فضحنا، من القمة طحنا الكرسي فضحنا، يا عشيري ضعنا يا ميمة ضعنا، يا بلادي ضعنا، يا تونس ضعنا، يا قتلك ضعنا، إيرانا ضعنا، يا وليدي ضعنا ضعنا.